السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ إبراهيم بيمكو في درس جديد من دروس الأولى إعدادي. Notre cours aujourd'hui est sur le parallélogramme. يعني اليوم غادي نتحدثوا على درس ديال متوازي الأضلاع الخاص بالسنة الأولى من الإعدادي. فيما يخص هذا الدرس اللي هو متوازي الأضلاع، on va voir ce que c'est que la définition d'un parallélogramme. Et aussi, on va voir les différentes méthodes pour construire un parallélogramme. Ainsi, on va voir des propriétés de cette forme, c'est-à-dire le parallélogramme de cette figure. En principal, on va voir les propriétés du côté opposé et des diagonales et aussi des angles opposés. يعني غنتحدثوا على خاصيات ديال متوازي الأضلاع والخاصيات المرتبطة به، وبالضبط هنا كنتحدثوا على خاصيات ديال الأضلاع المتقابلة، خاصيات القطرين، وخاصيات الزوايا المتقابلة أو الزوايا المتتابعة، donc toutes les deux. Et finalement, on va voir une récapitulation de ce cours. يعني غادي نشوفوا واحد الملخص سريع ديال هادشي اللي غنتحدثوا عليه في هذا الدرس هذا، ونبدأ على بركة الله. Et on va voir d'abord ce que c'est qu'un parallélogramme, ou bien la définition d'un parallélogramme. Donc, un parallélogramme est un quadrilatère dont les côtés opposés sont parallèles. Deux et deux, bien sûr. Donc, شنو بغينا نقول في هذا التعريف هذا؟ سي كو تو سامبلومون إلا خدينا هذا المثال، شنو هو متوازي الأضلاع؟ فمتوازي الأضلاع بكل بساطة فهو عبارة عن رباعي أولا، يعني عنده 4 ديال الأضلاع، بحيث كل ضلعين متقابلين فيه يكونان متوازيان. دونك هنا افغي دير حنا كنتحدثوا على لي سوبور ديال الاضلاع، ماشي بالضبط الاضلاع، ولكن فيمكن نعتبرهم اضلاع ايضا. دونك يمكن نقولوا الاضلاع باش نصغروا الصيغه تو سامبلومون. دونك برونون ليكزومبل سويفون، الا خدينا هذا الرباعي ا بي سي دي، بون سي ان كوادريلاتير، الا خدينا هذا لو كوتي ا بي avec le côté CD. Donc, ce sont deux côtés qui sont opposés. يعني الضلعين متقابلين. شنو كيميز هاد الضلعين المتقابلين في هذا الرباعي؟ Donc, on remarque qu'ils sont parallèles deux à deux. يعني هذا يوازي هذا الضلع اللي مقابل معاه، وهذا الضلع الآخر ديال ذاك الرباعي حتى هو كيوازي هذا الضلع اللي مقابل معاه. Donc, on a AB est parallèle à CD et AD est parallèle à BC. Donc, ABCD est un parallélogramme. Donc, شنو غنستافدوا من هذا التعريف؟ غنستافدوا منه جوج ديال الخاصيات. الخاصية الأولى هي أن إلا كنا عارفين بأن واحد الرباعي عبارة عن متوازي الأضلاع، فمباشرة يمكن لنا نستنتجوا بأن الضلعين المتقابلين فيه فهم متوازيين. يعني إلا قالوا لنا مثلا باللي أ بي سي دي راه متوازي الأضلاع، فبلا ما يقولوا لنا بأن الأضلاع متوازية خصنا نعرفوا بأن هذا الضلع هذا كيوازي هذا وهذا الضلع كيوازي هذا. يمكن نعتبرهم كوم دي ريزولتا من داك لو دوني اللي هو ا بي سي دي سي ان بارالوغرام. اي انفيرسومون يعني وعكسيا، فإلا عطاونا واحد الرباعي ما عارفينش الطبيعة ديالو وقالوا لنا مثلا نبينوا بانه او شنو هي الطبيعه ديال داك الرباعي، وزادوا لنا الشرط قالوا لنا بان عندنا هاد الضلعين المتقابلين او كل ضلعين متقابلين فيه متوازيين، فغادي نقولوا لهم بما ان هاد الضلع كيوازي هذا وهاد الضلع كيوازي هذا، اذا هاد الرباعي هذا فهو متوازي الاضلاع. دونك هادشي اللي خصنا نعرفوه في هاد البروميير كا ديال لا ديفينيسيون دان باراليلوغرام. نجيو دابا المرحلة الثانية نشوفوا شنو هو السونتر دو سيميتري دو سو بارالوغرام. إذا كنعرفوا بأن شنو هو السونتر دو سيميتري فهو مركز تماثل. فماشي كاع الرباعيات عندها مركز تماثل، ولكن كاين شي وحدين منهم اللي كيكون عندهم مركز تماثل. إذا من بين هاد الرباعيات هادو فكاين عندنا هاد متوازي الأضلاع. دونك لا ديفينيسيون، دونك ان بارالوغرام بوسيد ان سونتر دو سيميتري كي هي لانترسيكسيون دي دياغونال. يعني بأن كل متوازي الأضلاع فين ما كان عندنا شي متوازي الأضلاع فهو بالضروره كيكون عنده واحد مركز تماثل. شكون هو؟ فهو تو سامبلومون لانترسيكسيون ديال لي دياغونال ديالو. فإلا خدينا هذا القطر ا سي مع القطر بي دي كنلاحظوا فهما كيتقاطعوا في هذه النقطه او. اذا كنقولوا مباشره بما ان ذاك الرباعي متوازي الاضلاع فان هذا او اللي هي لانترسيكسيون دي دياغونال ديالو elle représente le centre de son symétrie. Donc ABCD parallélogramme et O هو لو سونتر دو سيميتري. إذا مركز تماثل أي متوازي الأضلاع فهو بكل بساطة نقطة تلاقي قطريه. نشوفوا الآن إحدى الطرق باش يمكن لنا نرسموا متوازي الأضلاع. دونك on va suivre le schéma suivant. إذا غنتبعوا الطريقة التالية، فإلا بغينا نرسموا مثلا ان باراليلوغرام نسميوه A B C D. A B C D.
وبداو تنتبهوا للترتيب ديال النقط فهو مهم. اذا اي الاولى بي سي دي. دونك شنو غنديرو؟ تو سامبلومون اون فا دابور تراسي جوج ديال لي كوتي اللي هما متتابعين. غادي نرسمو ضلعين من هاد الرباعي اللي كنعرفوهم متتابعين. كاين ا بي هذا الضلع الاول، وكاين الضلع الثاني اللي هو بي سي. دونك الضلع الاول ا بي والضلع الثاني بي سي. اذا هاد الضلعين نرسموهم بطبيعه الحال الا ما عندناش قياسات محدده ممكن نرسموهم كيف ما بغينا. اذا هذه المرحله الاولى. شنو هي المرحله الثانيه؟ تو سامبلومون اون دوا تراسي واحد لا دغوات اللي هي بيربونديكولير للضلع الاول. اذا غنرسمو واحد الضلع او واحد المستقيم موازي للحامل ديال الضلع الاول. مثلا الا خدينا الضلع الاول هو ا بي، فغادي نرسمو مستقيم اخر اللي هو هذا بنقط متقطعه كيوازي هذا الاول هذا. شنو هي الطريقه؟ تو سامبلومون كنعرفوها، يعني كنرسمو لا دوات اوكسيليير، يعني المستقيم المساعد خص يكون عمودي على ا بي، ومن بعد كنعاودو ناخدو التعامد الثاني على داك المستقيم المساعد خصو يدوز لينا من سي. دونك هذا المستقيم هذا اللي هو دي بوينتيي اللي باراليل ا بي. اذا هذه المرحله الثانيه. اذا كنرسم مستقيم كيوازي احد الاضلاع. ثم المرحله الثالثه تو سامبلومون كنعاودو نرسمو اون اوتر دوات كي باراليل او دوزيام كوتي. اذا هذا الضلع اللي خدينا الاول بي سي غادي نعاودو نرسمو واحد المستقيم اللي كيوازيه وكيدوز لينا من هذا الراس اللي هو ا. اذا نفس الطريقه كناخذوا العمودي على بي سي، ثم كنرسمو العمودي على داك المستقيم المساعد المار من ا بنفس الطريقه اللي درنا في الحاله جوج او في المرحله الثانيه. غادي نعاودوها هنايا في المرحله الثالثه باش نلقاو المستقيم اللي كيكون موازي للمستقيم ديالنا اللي هو بي سي. اذا غادي نلقاو فهو هاد الضغوات هذا. دونك فينالمون فين هي النقطه الرابعه؟ فالنقطه الرابعه علاش كنبحثوا باش نكملوا متوازي الاضلاع ديال الناس تو سامبلومون هاد لو بوين اللي هي دي. دونك دي et le point d'intersection ديال هاد لي دو droites qui sont parallèles aux deux côtés ou bien au support des deux côtés. donc tout simplement هذه هي البوين دي اللي بقات لينا باش نكملوا متوازي الاضلاع ا بي سي دي. اذا هاد الطريقه هذه فمنين استنتجنا بطبيعه الحال من التعريف ديال متوازي الاضلاع، لان قلنا بان كل ضلعين متقابلين فيه sont parallèles او متوازيان. on va passer maintenant la deuxième méthode pour construire un parallélogramme، يعني الطريقة الثانية اللي يمكن لنا نستعملوها باش نرسمو متوازي الأضلاع. دونك هاد الطريقة فهي مستوحاة من الخاصيات القطرين ديال متوازي الأضلاع أو الخاصية اللي شفنا قبل قليل. إذا اش كتقول لنا هاد لا ميثود هادي؟ دونك بور كونستروير ان باراليلوغرام دائما بغينا نرسمو داك متوازي الأضلاع اللي هو ا بي سي دي باعتماد هاد الطريقة. شنو كنديرو؟ فعوض أننا في الطريقة الأولى كنرسمو جوج ديال الاضلاع اللي هي متتابعه. ici on commence par tracer le premier diagonal. donc on commence par d'abord tracer les trois sommets ديال هاد لو باراليلوغرام، يعني كنرسموا الرؤوس الثلاث، لان المشكل اللي كاين عندنا في متوازي الاضلاع هو ديك النقطه الرابعه هي علاش كنقلبوا دائما. فكنرسموا الراس الاول ا، الراس الثاني بي، والراس الثالث اللي هو سي. وبطبيعه الحال كيكون عندنا ثلاث الرؤوس فيمكن لنا نستخرجوا اول قطر. فاذا كان الاسم ديال الرباعي هو ا بي سي دي فا سي غادي يمثل قطر، لان النقطه او النقطه سي ماشي متتابعين، ماشي بحال ا مع بي. ا مع بي بانهم ا بي سي، فكل نقطتين متتابعين في التسميه ديال الرباعي كيمثلوا لنا ضلع. دونك ا مع بي فكتمثل ضلع، بي مع سي كتمثل ضلع، ولكن ا سي فهذا غيكون قطر. اذا كنبداو اولا بانشاء هذا القطر اللي هو ا سي، ثم كنمشيو للمرحله الثانيه نحددوا المنتصف ديال داك القطر. كنحددوا او كلنا كنعرفوا كيفاش نلقاو المنتصف ديال القطعه، يا اما باستعمال الطريقه ديال الكومبا او الطريقه ديال المسطره فقط. دونك كنحددوا المنتصف او، وبيان سور اشنو كيبقى لنا؟ فبما ان خاصيه القطرين كتقول لنا بان القطرين ديال متوازي الاضلاع بالضروره غيكونوا متقاطعين في المنتصف ديالهم، فيكفي اننا نرسموا القطعه بالدي بحيث خص يكون هذا او هو المنتصف ديالها. اذا كنرسموا هذا النصف المستقيم بي او هو الاول، ثم كناخذوا نفس القياس من او حتى بي خص يكون هو نفس القياس من او حتى دي. اذا غيكون هنا او ايضا منتصف ديال هذا القطر الثاني اللي هو بي دي. واش كيبقى لنا في الاخير؟ تو سامبلومون اون تراس لو باراليلوغرام اللي هو ا بي سي دي، يعني كنرسموا هذا الرباعي اللي كيدوز من هذا الرؤوس الاربعه، وهكذا كنحصلوا على متوازي الاضلاع بطريقه القطرين. سي بون.
Deuxième débat, une autre propriété concernant le parallélogramme. C'est ce qu'on appelle propriété des côtés opposés. يعني خاصيات الأضلاع المتقابلة. إذن cette propriété affirme que les côtés opposés d'un parallélogramme ont la même longueur. C'est-à-dire que pour dans tout parallélogramme, ABCD par exemple, si on prend le côté AB avec le côté CD, ces deux côtés, puisque cette quadrilatère est un parallélogramme, et nécessairement, ils ont la même longueur. يعني بأن هذا الضلع أو بما أن هذا الرباعي عبارة عن متوازي الأضلاع، فهذا الضلع AB مع DC فكيكونوا متقايسان. دونك أي ضلعين متقابلين في متوازي الأضلاع فهما يكونان متقايسين. دونك هذا AB كيساوي لنا DC وهذا AD كيساوي لنا ايضا بي سي. هاد الخاصيه هذه كنسميوها خاصيه الاضلاع المتقابله، وخصنا نميزو بينها وبين التعريف ديال المتوازي الاضلاع. فبالنسبه للتعريف كنهضروا على التوازي ديالهم، ولكن في هاد الخاصيه فكتحدث لنا على تقايس، يعني ليغاليتي ديال هاد لي لونغور ديال لي كوتي كي سون اوبوزي. دونك ا بي كيساوي لنا دي سي، وعندنا ا دي كيقيس لنا الطول ديال القطعه اللي هي بي سي. دونك هذه هي اللي كنسميوها خاصيه الاضلاع المتقابله. وعندنا فيها ايضا لا propriété réciproque qui affirme que un quadrilatère non croisé dont les côtés opposés ont la même longueur est nécessairement un parallélogramme. يعني فإذا ما كناش مثلا عارفين الطبيعه ديال شي رباعي معين، ولكن حسب المعطيات او قدرنا نبينوا مثلا بان عنده كل ضلعين متقابلين متقايسين، يعني ا بي بينا كيساوي دي سي مثلا، او عطاونا في المعطيات مثلا باستعمال الرموز بحال هذا الشكل، والضلع ا دي كيقاس لنا بي سي لان عندهم نفس الرمز في هذا الشكل هذا. اذا مباشره واخا ما عارفينش الطبيعه ديال هذا الرباعي فكنقولوا بان هذا الرباعي فهو بالضروره متوازي الاضلاع حسب خاصيه الاضلاع المتقابله. اذا هذه هي اللي كنسميوها الخاصيه الثانيه ديال ان parallélogramme. Donc les côtés opposés d'un parallélogramme et ils ont la même longueur et réciproquement. On va passer maintenant à la première application de cette propriété, c'est la méthode de construction d'un parallélogramme. إذن maintenant أو أحد التطبيقات ديال هذه الخاصية هذه فهي طريقة إنشاء متوازي الأضلاع باستعمال هذه الخاصية هذه. ف si un quadrilatère non croisé a ses côtés opposés de même longueur, alors c'est un parallélogramme. يعني نستعملوا الخاصية العكسية tout simplement. يعني باش نرسموا متوازي الأضلاع باعتماد هذه الطريقة هذه شنو كنديروا؟ فبحال الطريقة الأولى on commence d'abord par tracer جوج ديال لي كوتي، لأن هذه الخاصية مرتبطة بلي كوتي ديال ماشي بحال الثانية اللي مرتبطة بلي دياغونال. إذا كنرسموا الضلع الأول والضلع الثاني بطبيعة الحال، يعني ثلاثة ديال الرؤوس ديال الرباعي ديالنا. ثم غيخصنا الراس الرابع باش نكملوا هذا المتوازي. شنو كنديروا؟ كناخذوا بارلو كومبا مثلا، اذا غنستعملوا البركار فغناخذوا القياس ديال هاد القطعه اللي هي بي سي باغ اكزومبل، غادي ناخذوا القياس ديالها او الطول ديالها باستعمال الفتحه ديال البركار، وكنديروا القوس الاول. اذا كتلاحظوا فرسمنا هنايا واحد القوس انطلاقا من هذا الراس اللي هو. اذا الا خدينا الطول ديال القطعه بي سي كنهزوا البركار وكنديو للراس الثالث وكنديروا القوس الاول. ثم ابخي شنو كنديروا؟ كنجيو كناخذوا القياس ديال هذا الضلع الثاني اللي هو ا بي. اذا كناخذوا الطول ديال هذا الضلع ا بي بالبركار دائما وكنهزوا البركار كنمشيو للراس الثالث اللي هو سي، وانطلاقا من هذا السي كنديروا القوس الثاني. دونك كتلاحظوا فنشأنا هنايا القوس الثاني. اذا شنو كيميز هاد القوسين؟ فكنلاحظوا بانهم كيتقاطعوا هنا في واحد النقطه هذه. فتو سامبلومون هاد النقطه فاش كيتقاطعوا عند دوك القوسين اللي نشأنا الان فهي اللي غتكون النقطه الرابعه ديال داك متوازي الاضلاع اللي غادي نسميوها دي. في الاخير كيبقى فقط اننا نكملوا الانشاء ديال داك متوازي الاضلاع ديالنا. اذا كنزيدوا الضلع دي مع الضلع اللي هو دي سي، وهكذا غنتحصلوا الى متوازي الاضلاع. علاش كنبحثوا؟ سي بون. غنتحدثوا الان على لا ديرنيير بروبريتي في هذا الدرس ديالنا concernant les propriétés ديال un parallélogramme. C'est ce qu'on appelle la propriété des angles opposés، يعني خاصية الزوايا المتقابلة. فاش كتقول لنا هاد لا propriété؟ C'est tout simplement les angles opposés d'un parallélogramme ont la même mesure et dans un parallélogramme les deux angles successifs sont supplémentaires. Donc عندنا فيها شقين، كاين الشق الأول
هو اللي متعلق بالخاصيه. فكيقول بان الا خدينا مثلا هذا الرباعي اللي هو ا بي سي دي، سي ان باراليلوغرام ايفيدامون، او كنعرفوه بانه متوازي الاضلاع. باين اذا عندنا في المعطيات بانه متوازي الاضلاع. فهاد الخاصيه اش كتقول لنا بان الا خديتي مثلا هاد الزاويه اللي هي ا مع الزاويه اللي متقابله معها اللي هي الزاويه سي، فهاد الخاصيه كتقول لنا بما اننا كنعرفوا بان هذا الرباعي متوازي الاضلاع، اذا هاد الزاويه ا مع الزاويه سي بما انهم متقابلين فيه فهما متقايستان. ونفس الشيء بالنسبه لسي دي زونغل اللي هما لونغل بي افيك لونغل دي، c'est-à-dire l'angle ABC avec l'angle اللي هي ADC. هادو sont deux angles qui sont opposés. Donc, suivant la propriété, nécessairement, ils sont ايزومتريك ولا ايغو في لا ميزور ديالهم. سي بون، اذا هذه هي الخاصيه الاولى او الشق الاول ديال الخاصيه. الخاصيه الثانيه فتو سامبلومون كتقول لنا كنعرفوها هذه في جميع الرباعيات المحدبه، فكل زاويتين متتابعتين في متوازي الاضلاع فهما زاويتين متكاملتان، يعني سوبليمونتير. سوبليمونتير يعني متكاملين. اذا خديتي القياس ديال هذه الزاويه ا مع القياس ديال هذه الزاويه ب هادو متابعين، هذه تبعها هذه. اذا حسب الخاصيه فكتقول لنا بان المجموع ديالهم غيعطينا 180 درجه. هذا هو التعريف ديال الزاويتين المتكاملتان. ونفس الشيء الا خديتي الزاويه د مع الزاويه ا فهادو متتابعتان، اذا المجموع ديالهم 180. ونفس الشيء الزاويه سي مع الزاويه د متتابعين، اذا المجموع ديالهم 180 اي اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هذه هي لا بروبريتي دي زونغل اللي هما اوبوزي او خاصيات الزوايا المتقابله. وكما جرت العاده في هذا الدرس هذا توت لي بروبريتي اللي شفنا عندهم اون بروبريتي ريسيبروك، يعني جميع الخاصيات ديال المتوازيات عندهم خاصيات اللي هي عكسيه. فحتى هذه الخاصيه ماشي استثناء. فالخاصيه العكسيه ديال خاصيه الزوايا المتقابله الى سويفونت: un quadrilatère non croisé dont les angles opposés sont de même mesure est un parallélogramme. يعني بان الا كان عندنا واحد الرباعي ما عارفينش الطبيعه ديالو، وبينا او عطاونا في المعطيات بان مثلا هاد الزاويه مع هادي متقابلتان وعندهم نفس القياس، وهادي مع هادي متقابلين وعندهم نفس القياس ايضا، فكنقولوا مباشره بان هذا الرباعي واخا ما عرفناش الاول الطبيعه ديالو، ولكن انطلاقا من هذه المعطيات فكنقولوا بان هذا الرباعي فهو بالضروره متوازي الاضلاع. دونك سي اون بي ا دي تيغال بي سي دي، يعني هادي مع هادي، et ABC est égal à ADC, donc ABC avec l'angle ADC, ils sont égaux. Alors, ABCD est un parallélogramme. يعني فالرباعي اللي هو ABCD فهو عبارة عن متوازي الأضلاع. Donc, c'est ce qu'on a dans ce cours. إذن هادو هما العناصر اللي خصنا نعرفهم في هذا الدرس هذا أو الخاصيات المرتبطة بمتوازي الأضلاع. J'espère bien que vous avez compris. بالتوفيق إن شاء الله في بقية الدروس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.